يقول: يا ذيب لا تجزع لو انت مغلوب، هذه هي الدنيا وفيها عذابك، الوقت يتغير والعمر محسوب، وانت الذي مقهور، مما جرابك أفلست مما صدت، يا ذيب مغصوب قد كادت الصدمة تضيع صوابك، يا ذيب لا تعوي ولا تبدي عتوب، الرزق متقسم ووفر عتابك، كم واحد يا ذيب اتجرع الكوب، ذاق العنا وانتهى الطارد سرابك، اللي فقد غالي واللي يبي يتوب، واللي وليثه قال طول غيابك، واللي عليه ديون للناس مطلوب، واللي عليه ظروف وقته تشابك. واختامها يا ذيب بالبيت مكتوب، بيت قريته خص باللي جرابك،